فيها شعوذه. هذه كيفاش هذه 13 شهور، 3 ريال 10 سنتيم. صبيغه. طوموبيل Evoque 2013، 7 rapports، 5 كاميرا، باش 156 الف، عطاونا 133. ما كانش سوق، تعرف سوق كم داير، لما تبيع تحصل شي كيما راه السوق، مازال فيه والو. ال matériel طالع، prix ات خياليه، ما حتى الشعب مسكين مش لاقي حتى شي يشري. سما حكاية تاع الدخلة الطوموبيلات ما تدخلش الطوموبيلات، انا تبان لي ما شايفين والو، كلش كيما راه، حاجة ما زادتش فيه، وربي يجيب الخير ان شاء الله، هذا ما نقولوا.